أنا بقى جاية أدلّعكم النهارده في الدايت، وعملت لكم النهارده وصفة حلوة جدًا بدقيق القمح الكامل، فطاير جميلة جدًا محشية بحشوة البطاطس الرهيبة، بجد لو جربتوها هتدمنوها ومش هتبطلوا تعملوها. يالّا بينا نسمّي الله ونصلّي على الرسول عليه الصلاة والسلام، ونبدأ في الوصفة بتاعتنا. معايا كوباية ونُص من المَيّة الدافية، حطيت عليهم معلقة كبيرة من الخميرة، ومعلقة كبيرة من العسل النحل أو العسل الأسود، سواء ده أو ده ينفع، ولو عايزة سكر كمان ممكن تحطي معلقة. بعد كده نزلت عليهم بنُص كيلو من الدقيق القمح الكامل اللي هو 4 كوبايات من مجّات الشاي، وكمان نُص معلقة صغيرة من الملح، وابدئي اعجني بقى كويس أوي، أوي في المرحلة دي. حسيت إن العجينة محتاجة منِّك شوية من المَيّة الدافية، حطيت كمان ربع كوباية من المَيّة الدافية، أصبح مجموع المَيّة كانت كوبايتين إلا ربع من المَيّة الدافية. بعد كده نزّلت عليهم معلقة كبيرة من الزبدة أنا كنت مسيّحاها، وبدأت إن أنا أعجن كويس جدًا، جدًا، والعجينة دي لازم تكون من أنواع العجاين الطرية اللي فيها تلزيقة ما تبقاش ناشفة، تمام. عجنتها كويس جدًا بمعلقة الزبدة وغطيت عليها وسِبتها تخمر لمدة حوالي ساعة. بعد كده جِبت حوالي نُص كيلو من البطاطس قشّرتها وقطعتها لقطع كده وحطيتها في حلة وعليها مَيّة علشان أسلقها. بدأت بقى إن أنا أهرسها بالشكل ده بشوكة أو بهراسة بطاطس اللي يعجبك، وبعد ما هرستها بالطريقة دي حطيت عليها شوية إضافات هتودّي بقى الطعم في حتة تانية خالص. حطيت عليها مثلثين من الجبنة المثلثات كده، وكمان معلقة كبيرة من السمنة ورشة من الملح ورشة من الفلفل الأسود. وابدئي بقى اخلطي الخلطة الرهيبة دي. طبعًا السمنة اللي بنستخدمها النهارده تكون سمنة بلدي طبيعي أو تكون سمنة أو تكون زبدة طبيعي، يعني ده أو ده. بعد كده هرستها كويس جدًا بالحاجات دي وسِبتها بقى دلوقتي على جنب. كانت العجينة بتاعتي خمرت زي ما أنتم شايفين كده. حطيت شوية من الدقيق القمح الكامل برضه على الرخامة، وبدأت إن أنا ألِف العجينة على شكل رول وقطّعتها على 12 قطعة. كل قطعة بابدأ إن أنا أكوّرها كده بمساعدة طبعًا الدقيق لإنها بتلزق جدًا في إيدي، أهم حاجة تكوني بتساعدي نفسِك بالدقيق كده عشان خاطر تتكوّر معاكِ. حطيت في كل صاج 6 كِوَر زي ما أنتم شايفين كده. أهم حاجة برضه إن الصاج هنا يكون مدهون بدهنة من الزبدة أو من السمنة أو الزيت، سواء ده أو ده عادي، لازم يكون مدهون عشان ما تلزقش فيه. وجِبت بقى كوباية وحطيتها في دقيق من تحت اللي هو قاع الكوباية كده، وبدأت إن أنا أضغط في نُص الكورة عشان تعمل لي زي شكل طبق كده للعجينة، يبقى لها حواف من الجنب ومن النُص تبقى يعني غويطة شوية عشان أحط الحشوة فيها. أهم حاجة برضه إن أنتِ تشوّكيها بالشوكة كده عشان ما تقبّش معاكِ. بعد كده مسكت بقى الخلطة بتاعة البطاطس الرهيبة اللي إحنا عملناها أو الحشوة دي، وبدأت إن أنا أحط في كل واحدة معلقة كده من حشوة البطاطس دي، وأفردها في الفطيرة بتاعتي. آخر حاجة بقى هاختم بيها خالص هو الجبنة الموتزاريلا. هاحط فوق كل واحدة شوية من الجبنة الموتزاريلا كده بتدّيها طعم حلو جدًا، جدًا، وكمان شكل جميل. بعد ما خلّصنا كده رشّة بقى كده من حبّة البركة تدّي طعم وشكل جميل جدًا. هنحطّهم بعد كده بقى في فرن سخن على درجة حرارة 200. هنشغّل من تحت الأول، أول ما تحسّي إنها احمرِت معاكِ من تحت شغّلي لها بقى الشواية عشان تدّيكِ اللون الدهبي الجميل ده. وده كده شكلها لمّا طلعت قد إيه لذيذة وجميلة وهشة وطرية، هتنفعِك جدًا في أيام الدايت، بجد تستاهل.